سلام البنات، اليوم من مطبخ مينا جبت لكم انجح وصفه كسره محشيه تجيكم بنينه، ديروها في هاد السخانه، دوها للبحر. نبداو على بركة الله. عندي 4 حبات طماطيش، 2 فلفل وزوج بصل. نحكم مقلة تاعي، نقطع البصيله، نديرها شوية زيت ونقليها. نقلي مليح البصيله تاعي، نخليها حتى تذوب بالعقل. نضيف لها الفلفل اللي قطعته صغير ونقليهم بالعقل. بعد نزيد نضيف الطماطم تاعي وخليها تذوب، ما نضيف لها ni ما ni والو، خلي الطماطيش هي اللي تطلق الماء تاعها. قلي مليح ونضيف لها ملح، فلفل كحل وعكري. بعدها نضيف مغرف طماطم مصبره ونخليها تطيب بالعقل. نروح العجينة تاعي. bien sûr انا قلت لكم الدقيق ندير ماما هذا الدقيق رقيق هو المليح، انا ندير به محاجب، ندير الكسرة يجي ما شاء الله. هنا انا كيت بال bol تاع الشوربة، درت 3 كيلات دقيق وكيله فرينه. اللي تحب دير نصف الكمية دير بالكاس. 3 كيلات دقيق وكيله فرينه. نضيف مغرف كبيرة خميره تاع الخبز ومغرف سكر ومغرف ملح. نطم الخليط تاعي ونضيف له ربع كاس زيت. نجمع الخليط تاعي، نضيف له بالماء دافي حتى نطم العجينة تاعي. هاد الكسرة البنات تجيكم روعه، جربوها. اللي تحب ديرها بالتشكشوكه، اللي تحب ديرها غير بال thon وال fromage، نتوما لكم الاختيار، ديروا واش حبيتو. هنا كي طميت العجينة تاعي مليح، ما نطمهاش مايها، تكون متوسطه. انا لهنا في هاد المرحلة نعجنها واحد 2 دقائق بتجيني داخل خفيفة. بعد ما نعجنها 2 دقائق نخليها ترتاح حتى يتضاعف الحجم تاعها. كيما رانا في وسط فصل الصيف نخليها واحد ربع ساعة maximum نص ساعة تكون طلعت لي كيما راكم تشوفون. نحبط الخميره تاعي ونقسمها. انايا كي كيت بال bol جاتني لهنا 5 خبزات كبار، لي كي بالكاس تجيه 3 خبزات اكبر. لهنا نحل العجينة تاعي، نستعين بالزيت باش تجيني سهلة. نحلها مليح، ما نديرها رقيقه ما خشينه. انا حكمت هاد السنيوه ودرت لها ال papier cuisson باش تسهل لي هنا ما تقطعش العجينة، تجيكم خفيفة. نحلها بالعقل. نحكم التشكشوكه تاعي بعد ما بردت لي، لازم تكون البنات لازم تبرد مليح باش تقدروا ديريها. هنا درت الفرماج تاعي وانتم لكم اختيار ديروا واش حبيتوا. نفرغ التشكشوكه نديرها مليح ونضيف لها ال thon تاع الطوماطيش، وانتم واش حبيتوا ديروا تاع الزيت، ضيفوا الفرماج كيما حبيتوا. نكمل الخبزة تاعي ونزيد نحل العجينة الثانية. هذه تاني كيما العجينة الاولى نحلوها متوسطه ونستعين بالزيت باش ما تلصقليش وتجيكم سهلة. نحطها فوق la farce تاعي ونغلقها مليح. لازم تغلقوها باش ما تخرجكمش la farce كاع كي تقلبوها. ونستعين بال papier cuisson باش تسهل لكم العملية كي تقلبوها ما تلصق لكمش في الطاجين. جربوها البنات ولا غير تجي هايلة وخفيفة. عندي طاجين تاعي درتو انا يسخن، نديرو واحد 10 دقائق كي نكون بدا نحل بالعجينه نديروه يسخن. من بعد نحط الخبزة تاعي، نقص الطاجين على نار قليله باش طيب لي من زوج جوايه بالعقل وما تعجنيش من داخل. نقعد نقلب فيها من زوج جوايه باش طيب لي مليح من الداخل ما تجينيش معجنه. نقلبها كما راكم تشوفوا بالعقل، تستعيني بطبسي ولا كيما حبيتيها تمتم تقلب لك. جربوها البنات وما تنساو ديروا لي abonner وانتظروني في وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.